صحيح ودك يان يتزوج بنت عمي وانا ما ادري؟ اسكت يا ولد اسكت، هذه بنت عمك تاج راسك، انت اولى بيها من غريب. لكن انا ما اريد اتزوج، كان خليت عمي يوافق على الجهة وحفظنا العرس وانتهينا، وشلون اتزوجها ولا اعرفها ولا تعرفني؟ يا ولد اخوي، بنتي مثل القمر، نورها ضاوي على الجميع، لكن ما حد يقدر يطولها. وانا اقولها لك قدام ابوك، لا تحلم تكون بنتي لك وخشمي يشم الهوى. سواتك ما يسويها عاقل يا شاهر، انا عارف انك مجنون لكن ما توصل لهالمواصل، تهين عمك وبنت عمك وانت بينهم وبيتهم. يكفي الكلام اللي سمعته من ابوي، من امس لليوم ما يهرج معي ويهاوشني. وتستاهل، تستاهل اكثر بعد. زوم عاود بيت الشيخ، لا تنسى لنهوجي عواد مو جابر، لا تفضحنا. فهمنا. ذكر الله عليك يا بنت اخوي، علينك مثل ما وصفك ابوك. تسلم يا عمي. اترجاك عمي، لا تاخذي على كلام شاعر، ترى هدوم يرمي الكلام رمي. انت بمقام ابوي يا عمي، وانا مبسوطه لجيتك، لان ابوي كان مشتاق لك كثير. اي بالله يا اخوي. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. من رخصتكم أريد أروح لمحرم. الله معك شو؟ هو معك عمي. يوبا، من هذه البنية؟ من هذه؟ هذه رماش بنت عمك.